الفيديو تاع اليوم راح نزورو ولاية عين دفلة وراح نمتعكم بالمناظر الجميلة اللي فيها. تبعوا معنا الفيديو حتى الأخير وما تنسوش تبارطاجوا الفيديو هذا باش يلحق للناس كاع. لهنا ما فيه الماء ولا ما فيهش؟ كاين فيه الماء. المكان هذا الاسم تاعو الكدية.